عليكم خوتي وحبابي والناس اللي يبغوني، انا نبغيكم بزاف والله. لا نبغيكم جدكم، نموت عليكم. نشكركم، نشكر جماعة الناس اللي كنت نقرا عليها باش يديروا لي les commentaires و les j'aime. والله لا هما واحد المفاجاة والله العظيم كنت نقرا عليها، ونشكركم نشكركم بزاف، وفتحتوا لي باش نبرا والحمد لله بريت. المهم ما نطولش عليكم، بغيت نهضر لكم على واحد الموضوع. الموضوع هو اللي هو احنا كاع عايشينه وراه ناقص ناقص بزاف، اللي هو الصبر. والله ما رانا نصبروا. واحد غير يمرض صار يكره منا، صاي منا كرهت. لا، ليق نصبروا، وبالصبر نوصلوا، بالصبر نقراو، بالصبر تكون واحد يبغي وحده ولا يديها ويتزوج بيها، بصح في الحلال. بالصبر توصل، بالصبر والديك يبغوك، بالصبر توصل للجنة. هضروا شوية على الشبيبة. الشبيبة كيما نقولوا حنايا، غير راك عارف بلي باباك فقير ما عندوش دراهم صاحبي، تبدا تقول لهم بلي او فلان او راه يسوق ب l'auto. انت ما عندكش، انت زير روحك وقرا ودير دراهم ولا روح خدم naviguer منا. هو انت تدخل داركم وتسيب فلفله ولا المقارون تبدا تاكل في روحك. لا، مش كيما هكا، لا مش كيما هكا. ما قال ربي خلقك كامل وعطاك عقل صحيح وكاع، كما قال لك الشيخ بلال درجه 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 درجه. خويا نموت على الشاب بلال انا، وعلى بالي بلي نتوما تاني تبغوا درجه درجه. تقرا وزير روحك وخدم وفرح والديك والناس تفرح بيك وتولي غاية والحمد لله وكلش. هذا اللي هو الموضوع تاعنا اللي هو الصبر. الصبر اخويا، الصبر مفتاح الفرج. والله ما انا قلتها، هذا ربي سبحانه هو اللي دارها. ما نكذب عليكم، déjà راكم كبار وتعرفوا صلاحكم. كاين حاجة وانا نشوف واحد الظاهرة اللي هي يهضر على شيرات وثاني شاشره شاشره ثاني، ما طلقكمش والله ما نطلقكم. اللي وحده كي تولي في عمرها 12 عام، 14 عام، منا ميني منا ماما راني رايحة عند ماما، راني رايحة عند صاحبتي، راني رايحة عند صاحبتي. مش كيما هاكا. تي ربي خلقك ورده، تحشي ورده متفتحه، الناس تمك تمك في الخير، تروحي انتيا تلبسي هذيك الكشفه ومنا. لا، احنا في بلاد مسلمة ومؤمنين وكاع، اللي نبدلو. روحي شوفي روحك في المراية، شحال شابه انتيا، سواء الزرقاء ولا البيضاء ولا والله لا كاع. ربي وحمدي ربي اللي زعما كيما نقولوا حنا اللي راكي في نعمة الإسلام. سمحوا لي، انا راني نقول في الصح، والصح والله ما يجرح، الصح والله ما يجرح، بالعكس الصح كما نقولوا حنايا الجرح كي نديروا عليه الصح نبرا. ونهضر على الثاني، على الشاشره. الشاشره واحد غير كبر منا ياه منا، معليش خويا لبس غاية ما كاينش مشكل. بغيت دير الحرده دير الحرده، اخوك تاني راه داير الحرده، ماشي تقول انا تاني والله ما بصح ما نروحش نكمي الدخان ولا نشرب ولا الحلوى منا. تقول بلي انا نبغي بغيت سهر قدام داركم. كاين حاجة واحدة اخرى، كاين اللي ما على باليش انا، كاين اللي في 5 سنين، كاين اللي في 10 سنين، شيرات والشاشره حتى يدابزوا. انت 10 سنين ولا 5 سنين في رحبه وكاع بيناتكم les histoires، بيناتكم بزاف صوالح ما على باليش. كاين بيناتكم غير حاجة ماشي صغيره، كيما حاجة ماشي غير ما كان والو تدابزوا، ما كاش كاع الصبر. لا، ونصيحة نصيحة من عندي، اللي راه متدابز مع اي واحد، اقسم بالله يعيط له دروك في التليفون، يعيط له دروك في التليفون، والله لا قبل ما يقول الو يقول له اسمح لي والله لا توحشتك، ولا العكس، سمحي لي اختي والله لا توحشتك. ومنا الناس هذو اللي راهم متدابزين. وما غاديش نطول عليكم، وانا راني دائما معكم في جماعة الخير. عمر عمارو فن الجزائر، دائما نتواصلوا وما كاش كاع مشكل. اللي غادي يطلع عندي هذا الفيديو ماشي راه معايا في. في هذو ثلاثة تاع les Facebook، ما كاش مشكل. يدير عمر عمر ويطلع له، دير جماعة الخير يطلع له، دير فن الجزائر، ما كاش مشكل. ونهضر معاكم واي موضوع، اي موضوع، في اي موضوع تقول لي بلي voilà عمر راني باغيك تهضر على ذاك الموضوع، ما كاش مشكل، والله العظيم كما قالك على العين والراس، ما كان حتى مشكل. سمعتوني خوتي؟ ولازم نكونوا كاع نبغوا كما بعضياتنا. وتحية الجزائر، 1 2 3، viva l'Algérie. البارح انا قعدت في الليل سهران على جال باش نسمع توفيق مخلوفي، ربي يحفظه، جاب لنا زوج تاع الميداليات. نموت عليك توفيق خويا، انت تبغي الجزائر، على بالي بلي تبغي الجزائر والله العظيم، وانا نشكرها بزاف بزاف. سمعوا، والله لا فرحت بزاف. نشكرك توفيق خويا، نشكرك، والله لا نشكرك. وش بغيت نقول لكم خوتي؟ تحية الجزائر، تحية الجزائر، تحية الجزائر، تحية الجزائر، امين يا رب. والله لا فرحت ودرت هذه الاغنيه. سمعوا. نشكركم موت عليكم، ونشكر الناس اللي كنت نقع لهم باش يديروا لي j'aime، داروا لي. وبالك هاد الخطرة الموضوع هذا، الناس اللي ما داروا j'aime les commentaires، بالك هاد الخطرة بالك يديروا لي. بلا ما تنساو في الصفحة تاعي كاين منا الاشتراك، في الاشتراك ديروا لي، ديروا الاشتراك وديروا لي j'aime ديك كيما.